السلام عليكم ورحمة الله. كيف حالكم؟ كنتمنى تكونوا في أفضل حال. معكم قناتكم قناة هداية وفداء، وغنقوموا بمراجعة خفيفة قبل الامتحان لدرس كتحتاجوه بزاف ال produzione scritta، وهو dar consejos. باش نعطيو نصيحة أو أمر فعندنا بزاف ديال الاختيارات. الفرق بين هاد الاختيارات هو أنه واش هاد الطريقة ديال النصح غتكون مباشرة أو لا، وهادشي غتفهموه اكثر بطرحنا الاساليب اللي كنستخدموها في ابداء الراي او النصح. اولا الاسلوب المباشر، باستخدامنا اول الاساليب واللي هو الامر، واللي كيظهر في الامثلة التالية: ve اولا ve al médico، no fumes y no comas tantas grasas. الأسلوب الثاني باستخدام deber و tener que plus infinitivo، وهاد جوج ديال الافعال كيكونوا مصرفين في ال presente او في ال condicional، فحال اللي كيظهر في الامثلة التالية. الاسلوب الثالث المباشر باستخدام aconsejar او recomendar او a sugerir او lo mejor es que، وكنزيدو لهم ال infinitivo plus que plus subjuntivo، فحال المثال التالي: te recomienda ir al médico. ودابا غندوزو الاساليب الغير مباشرة باستخدام yo او yo que tú او yo de ti او yo en tu lugar plus condicional. Por ejemplo, yo iría a casa de Julia a pedirle perdón. وآخر أسلوب غير مباشر هو باستخدام y si أو por qué no plus presente de indicativo، وهنا كنلتجئوا لأسلوب الاستفهام باش كنطرحوا النصيحة الغير مباشرة ديالنا. كنتمنى نكونوا فدناكم واخا غير بشويه، وكنتمنى لكم ايضا التوفيق جميعا والنجاح، وتفرحونا ان شاء الله بحصولكم على شهادة البكالوريا بالميزه. بالنسبة لاصحاب الوطني الاحرار واللي دوزوا ايام ديال الجهوي، كنتمناو تكون البداية ديالكم دازت مزيانه. وكنصيحه، حاولوا قبل الامتحان بنهار تخرجوا وترتاحوا في شي بلاصة هادئة باش تحيدوا عليكم stress، ونعسوا بكري باش الجسم ديالكم يكون مرتاح. ما تستريساوش بزاف، حيت اللي بغاها الله هي اللي غتكون، والانسان يعمل اللي في جهده والكمال على الله. دعائنا لكم التوفيق. شكرا على متابعتكم للفيديو ودمتم سالمين.